Bonjour mes amis ومرحبا بكم في فيديو جديد بخصوص التكوين المهني. وفي هذا الفيديو تتم الفيديو السابق. المهم كتذكير، فراه التسجيل مازال مستمر بالنسبة للتقني متخصص حتى ل 27 يوليوز وغادي يسالي، ومن الافضل تسجلوا دابا باش لو وقع لكم شي مشكل في الموقع تصلحوه دغيا ولا تطلعوا الليستا ديالكم باش يحلوا لكم المشكل. فالبعض كاين اللي ما كيبغيش يخلص 50 درهم، كيقولك حتى نتقبل عاد نخلصها. فراه لا، خصكم تخلصوها، ضروري تخلصوها باش يشوفوا لكم ال dossier ديالكم. فديروا like، ولا كانت اي question بخصوص التكوين المهني فخليوها في التعاليق، وعلى بركة الله نبداو la vidéo. بالنسبة لصحاب التقني متخصص، فراه الوثائق اللي غادي يحتاجوا جوج نسخ من البكالوريا égalisée، ونسخة من ال relevé de notes، وجوج نسخ من la carte nationale، وجوج صور. وبالنسبة للمباراة الشفوية فراه كاينة فقط في ال CMC وبعض الشعب، اما بالنسبة للمعاهد الاخرى ديال OFPPT فراه ما كايناش. وبالنسبة باش تعرف راسك واش تقبلتي ولا لا، فراقبوا ال site، فراه ماشي جميع المعاهد كتصيفط رسالة. دابا غادي نشرحوا جميع الحالات اللي كتكون في ال site باش كلشي يفهم، حيت كيجيو بزاف تاع الاسئلة بخصوص هذا الموضوع. فبالنسبه لي بانت لك في statut frais de dossier payés، فراه هنايا راك خلصتي وتوصلوا بالوثائق ديالك ولكن مازال ما شافوهم. ملي غادي تبان لك dossier accepté وال dossier complet oui، فراه هنايا عندك كلشي مضبوط وكلشي هو هذاك، فقط غادي تسنى واحد 48 ساعة باش يردوا عليك واش admis ولا لا liste d'attente. فإلا كانت admis فراه عندك 48 ساعة باش تمشي تخلص وتدي الوثائق ديالك ولا غادي تمشي لك بلاصتك. كنتي في لائحة الانتظار، فهاديك ال dossier accepté يكتبوا لك la liste d'attente، يعني لائحة الانتظار. فراه الناس ديال admis الا شي واحد فيهم ما خلصش ولا عيطات عليه شي مؤسسة اخرى ومشى ليها، يعني البلاصة كتبقى خاوية، فراه كيعوضوها من لائحة الانتظار. فبالنسبه للناس تاع la liste d'attente يقدروا يجاوبوكم في النص تاع شهر 8 ولا حتى لشهر 9، فراه داكشي كيبقى على حسب عدد المقاعد اللي هتخوى. وبالنسبة لهاد الحالة dossier incomplet و dossier complet non، فراه هنا خصك تراجع الوثائق ديالك واش داكشي مسكاني مزيان، واش باين. ولا بقى عندك المشكل، راجعتي الوثائق وبالك كلشي هو داك وبقى نفس المشكل، فخصك تطلع في اقرب وقت الليسته ديالك باش يقولوا لك المشكل فين كاين باش تحلو. المهم هذا ما كان في هذا la vidéo. بالتوفيق للجميع، ليسهل عليكم، ودمتم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم.